Salam, Aslama, marhaba bikum. Un des saveurs de la Turquie avec Naziha. Alors, اليوم حنقدم لكم إن شاء الله le pain turc. بصح هذاك اللي يجي مع c'est-à-dire ناكلوه مع الكباب، c'est-à-dire مع إسكندر ولا مع الكفتة ولا et puis ça se mange avec tout, ça se mange avec tous les plats. Donc هو يجي très fin، يجي رقيق. الناس اللي جاوا لتركيا راهم يعرفوه، يحطوه في لي ريستورون اي تو سا. خفيف، وصفه سهله وبنينه وما يتكلفناش، ما فيه والو. دونك حنا واش نسحقوا، واش فيه زوج كيسان ماء تياد. تحبوا ديروا كاس ماء وكاس حليب اوكان بروبليم. تحبوا ديروا زوج كيسان ونص ماء تاني كيف سيتادير كو اللي يجي مع اسكندر ومع الكفته اي تو سا نديروا له غير الماء برك. وكي تحبوا تاكلوه افيك دوطخ بلا تقدروا تزيدوا له الحليب، كم تقدروا تخليوه بالماء وحده. فوالا دونك لا ميزور نديروا لها غير الماء، سي افو دو فوار. دونك بسم الله. عندنا زوج كيسان ونص تاع لو تياد ما دافي. الوغ الكيسان هادو تاع 200 مليلتر. زوج ونزيدو نص، دونك زوج كيسان ونص ما دافي. الوغ عندنا تاني شكاره ولا مغرفه تاع العشاء معمره تاع لا لوفور بولونجير، خميره الخبز. مغرفه معمره يعني ابوبري 10 à 11 غرام تاع لا لوفور. فوالا. الوغ كيما قلت لكم ساهل، ما فيه زيت، ما فيه والو ما يتكلفش كامل، وسهل التحضير. والخفه تاني يلي تري بون بنين. دونك فوالا. وعندنا 5 كيسان هادوما توجور تاع سيتادير نتوما ديروا بالكاس اللي ديروا به، ماشي شرط كاس تاع 200 مليلتر. تحبوا كاس صغير ديروا على حساب الكيسان. فوالا انا درت زوج كيسان ونص ماء تاع هاد لي فيغ تاع 200 مليلتر. نتوما تقدروا ديروا كيسان صغار ولا كبار. وشنو الفارينه كاين 5 كيسان تاع لا فارين. فوالا دونك نبدا ندير بسم الله. نبدا نحط في الفارينه. الوغ لا بات تجينا شويه كولونت، تلصق، ما يتمعجنش بزاف. بسم الله. بيان سور دوكا كي درت لا فارين عندي نص مغرفه تاع العشاء تاع الملح، une demi cuillère à soupe de sel. نخلط كامل هاد المكونات هادو. وبيان سور كل واحد وبالك يدخلوا لكم 6 كيسان، بالك 6 كيسان ونص. لا فارين كيما على بالكم ماشي كامل كيف. كامل هاد لا فارين. alors vous allez voir le résultat ان شاء الله تاع هاد الخبز.
دونك فوالا انا زدت تاني نص كاس معناتها 5 كيسان بلوتو 5 كيسان ونص فوالا. كيما قلت لكم لاباط تجينا كولونت، تجي تلصق شويه. بسم الله. دونك ما يتعجنش بزاف، سي 2 دقايق 2-3 مينوت نعجنوه، سادير نطموه ينطم، تولي لنا اون بات. الوغ هكذا نسعفو لاباط، ما نزيدوش لا فارين. فوالا سي بون، بركة عليه. نخليوها هكذا لاباط كولونت. دونك فوالا ندير ان بو دو فارين في دون ان ريسيبيون وين نحط لاباط تخمر. شوفوا كيش راهي. نخليها ندير غير شويه فارينه من الفوق وشويه فارينه من التحت. نخليها دوكا تريح هاد لاباط 15 مينوت، 15 دقيقه. دونك فوالا هنا راهم جازو 15 دقيقه. دركا نزيدو يخرج لنا لاباط هذه تخرج لنا 8 خبيزات. بون اشاك فوا نديرو لا فارين باسكو لاباط elle était très collante. بسم الله. الوغ دركا نخرجو 8 بول ونحطوهم في ان بلاطو. نخليوهم يزيدوا يريحوا 15 دقيقه. فوالا راكو تشوفوا لاباط كوم الي كولونت مي اون في افيك، لازم نخدموا بها هكذا. فوالا فوالا دونك راهم جازو 15 دقيقه وما زدنا حطيناهم يخمروا. الوغ دركا واش نديرو؟ اون برون نسحقوا 2 مغارف تاع العشاء تاع ياغورت ناتور، مغرفه تاع العشاء تاع الزيت، نسحقوا حبه ولاد الدجاج الصفر برك، ديروا غير لو جون، فوالا خلطوا بيان هاد لو ميلانج. دونك 2 cuillères à soupe تاع الياغورت ناتور، مغرفه زيت
زيت سونغو بلس نسحقو ان جون دوف. فوالا نحطوهم دو كوتي. الوغ نحكمو ان بلاطو، نديرو شويه فارينه، نحكمو اون بول. on aplatit هاد لا بول. نعملو شويه تاع هاد لو ميلانج بارتو. ومن بعد بلي دوا تاعنا اون في سا. نزيدو نقلبو من هاد الجهه. Voilà, on essaye de نديرو partout. Donc voilà. De préférence نحطو في un moule باش نقدروا ندورو le plateau تاعنا ونرفدو c'est-à-dire pour la façonner facilement. ناخدو un plateau qui va au four. شوفوا كيش تترفد بسهاله. فوايي ونحطوها في لو بلاطو. فوالا دونك هذه هي. دوك نزيدو لا دوزيام. انا حطيت الفوغ يسخن à 200 دوغري ونحطهم يطيبوا pendant 20 مينوت حتى يحمروا. فوالا ويجيكم واحد الخبز ما شاء الله. الوغ لي ناكلو به الكباب ما نديرولوش زراره، واللي ناكلو به ماكله نورمال شريبه. الوغ هذا في رمضان يجي شهي، سي فريمون فوالا خفيف وبنين. شوف فوالا. الوغ هادوما ندير لهم شويه ساندويتش وشويه جنجلان. هاكا ونحطهم يطيبوا في الفوغ. حطيتو يسخن بوندون 10 مينوت، نحطهم يطيبوا وكي يخرجوا جو فو بريزونت لو بان. فوالا دونك فوالا هاي ليك ليتاب فينال تاع الخبز ديالنا. الوغ هذا اللي درتلو زراره. شوفوا كيفاش طري وخفيف. هذا اللي ما فيهش شوفوا كيفاش يجي تري ليجي. والله صدقوني فريمون دو بون بان. شوفوا كيفاش عامل très très léger, très bon, très tendre. Donc هذا اللي ما فيهش زراره، اللي ما فيه والو، هذا on le coupe des petits morceaux هكذا ونديروه في الكباب، نحطوه في on le présente ou bien on le mange avec iskandar ولا الكفته.
فوالا. ولا ناكلو به ماكله نورمال، دو بان. شوفوا كيش يجي تري ليجي خفيف. شوفوا دونك كيما شفتوا ما فيه والو، ما فيه حليب، ما فيه عجين، ما فيه ولاد الدجاج. تري بون تري ليجي. شوفوا. وكاين هاد لو بان تاني يديروه لو بيدي، سي لو ميم. وشنو انا درتو بالطول هاوليك تاني. تري بون خفيف. هذا هو لو بان تاعنا، لو بان ترك. دونك كاين انواع وانواع. هذا هو. دونك انا نتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفه هذه، باسكو وصفه سهله وخفيفه وبنينه وما تطلب منا والو وما يتعبش في رمضان. دونك فوالا، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو. نتمنى لكم ان شاء الله تجربوا هاد لو با هذا، تجربوا هاد الخبز وتاكلوه بالصحه والهنا والعافيه ان شاء الله. دونك هذه هي. وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم سيل فو بلاي. نقول لكم في الملتقى بحول الله. السلام عليكم.